أصعب وأسهل قرعة للترجي في كأس العالم للأندية 2025. الترجي الرياضي التونسي تم تصنيفه في المستوى الرابع. شنو هو أصعب سيناريو ينجم يواجهه؟ من المستوى الأول ينجم يجيه يا الريال يا السيتي يا بايرن. المستوى الثاني نلقاو يوفي ولا الانتر. المستوى الثالث بوكا جونيور، بوتافوغو البرازيلي او الهلال السعودي. نجم يلقى روح الترجي في مجموعة كيما هكا: الريال، اليوفي، بوكا جونيور. سيناريو ياسر صعيب للترجي الرياضي. بالنسبة لأسهل قرعة، السيناريو نجم يكون هكا: من المستوى الأول فلومينينزي، فلامينغو، بالميرس والريفر بليت وحتى باريس سان جيرمان بعد تراجع مستواه هذا الموسم بخروج مبابي. من المستوى الثاني سالزبورغ. من المستوى الثالث مونتيري، كلوب ليون او اولسان يونداي الكوري. الترجي نجم يتيه في مجموعة كيما هكا: فلومينينزي، سالزبورغ، اولسان يونداي. مجموعة متوازنة بين أصعب وأحسن سيناريو. زعما الترجي مستعد لهذا التحدي العالمي؟ شاركونا برأيكم.